مين كان نفسه مين كان نفسه ان هو يسافر ويتحرك؟ كان عنده احلام كتير ولكن السن كان مانع. جات لي فرصه في مره وانا قاعد مع والدي قدام التلفزيون، ببص بالصدفه لقيت في حد بيسافر وبيتحرك بالعجله وبيعبر قارات. فمن هنا قررت خلاص الحلم بتاعي اتحقق، خلاص حلم اللي عمري ما تخليت عنه في لحظه من اللحظات، ان انا اسافر واتحرك. وانا صغير كان نفسي اتحرك، ولكن العجله يعني صغير ومش هتنفع تسافر ومش هتنفع تتحرك. طب اعمل ايه؟ بدات ان انا اسافر واتحرك في 2014 بالظبط، اول ما شفت فيلم وثائقي مع والدي على قناه ناشونال ابو ظبي، حد بيعبر قارات. ليه انا ما عملش كده؟ اول ما بدات اتحركت من مدينه بسيون بمحافظه الغربيه لطنطا. المسافه بالظبط كانت 30 كيلو. 30 كيلو دول اخدتهم من 5 ل 6 ساعات. 5 ل 6 ساعات وقت كبير جدا، الوقت كتير. بعد كده النهارده باخد المسافه دي من ساعه لساعه الا ربع بالظبط. من ساعه لساعه الا ربع باخد المسافه دي. كل مره كان الحلم بيكبر عندي والمسافه بتطول والوقت بيقل. في 2017 عملت تيم اسمه هنشوف بلدنا على العجله، بعد ما عملت رحله من بسيون للقناطر الخيريه. كان معايا 3 اشخاص ولكن كانوا محترفين، سابوني في نص الطريق لان انا امكانياتي على قدي ومش قادر اتحرك معاهم، مش قادر اكمل. هم وصلوا القناطر الخيريه وانا وصلت بعدهم ب4 ساعات. كل ما اسال المسافه فاضل قد ايه عليها، اي حد يقول لي انت هتسافر بالعجله وتتحرك بيها؟ انت مجنون، ارجع. حتى في البيت عندي وجيراني وكل اصحابي، ايه اللي انت بتعمله ده؟ سفر بالعجله؟ مفيش اي حاجه من اللي انت بتعملها ديت ممكن تعملها. بس انا عندي حلم ان انا هسافر، مش بس الف في مصر كلها، ده انا الف في العالم كمان. لما اسست فريق هنشوف بلدنا على العجله وبدات على الفيسبوك اعمل فيديوهات. ده ابني سلمان، ابني، علشان وانا صغير انحرمت من حاجات كتيره جدا. بدات ان انا اعلمه واخليه الشبل. الحاجات اللي الناس كلها انتقدتني فيها وقالت لي انت حد فاشل، انت حد بتعمل حاجه ملهاش 30 لازمه، انت مش تقدر توصل، ايه اللي انت بتعمله ده؟ سفر بالعجله؟ يا ابني شوف شغلك وشوف مصلحتك. شغلي ومصلحتي طبعا اللي هو انا اساسا شغال نجار موبيليا، مش فاضي زي ما هم بيقولوا، مش حد تافه زي ما هم بيقولوا. العجله كانت واحده من اهم الحاجات في حياتي اللي خلتني اطور من شغلي، وان خلتني ان اوصل لاماكن كتير وكتير جدا. خلت ناس كتير تعرفني، خلت شغلي يكون على نطاق اوسع واوسع. ابن النهارده اللي خليته يتحرك معايا في بعض الاماكن علشان يكون هو يتولى المسؤوليه في ان هو يكون سفير لمصر وللعالم كلها. دي رحلتي في شرم الشيخ. وصلت من بسيون غربيه لشرم الشيخ والمسافه كانت 570 كيلو بالظبط. ورحله شرم الشيخ او جنوب سيناء بشكل عام هي من الرحلات الصعبه جدا ان ما حدش يعملها، زي ما احنا عارفين امنيا وكده. لما اسست الفريق بتاعي بدات ان انا اخد تصريحات امنيه من وزاره الشباب والرياضه وبعض التصريحات من وزاره السياحه، وعندي رساله ماشي عليها هي كيفيه الترحال داخل محافظات مصر باقل التكاليف، وان انا اوصل رساله للعالم ان طرق مصر بتتمتع بالامن والامان عبر الطرق الصحراويه والزراعيه. لان انا بخيم على الطريق، بمشي على طرق صحراويه، طرق زراعيه، بمشي بالليل وبمشي بالنهار. ولما عملت كتاب اسمه الرحالة المصري، وده كان أكبر إنجاز ليا. كتاب الرحالة المصري بيتكلم عن أهم نقاط ليا في حياتي، عن عادات وتقاليد وثقافات مختلفة. سيبك من الناس كلها هتقول لك أنت ده نجاح أو ده فشل. ده فشل، أنت كده بتعمل حاجة ملهاش لازمة. خليك سبورت سيستم لنفسك وكمل علشان توصل للهدف اللي انت عايز توصل له. اهم الانجازات اللي انا عملتها لما اتكرمت من وزاره الشباب والرياضه وتم اختياري كافضل شخصيه رياضيه. تخيل وانت ماشي في قلب الصحراء كاوتش يتطرشق منك، ما معكش ستيل، الجنزير ينقطع، الجشمه تنكسر، وانت في الصحراء البيضاء والصحراء السوداء وتبلي الكريستال. اماكن كتيره احنا ما نعرفهاش في مصر،
وديت على طريق الواحات البحريه والفرافره. لما الحياه تنكسر منك وانت قدامك لسه 150 كيلو محدش هيقفلك. اتعلمت العزيمه والاصرار والتحدي من العجله، خلتني انسان قوي جدا وعندي مقدره ان انا اوصل للهدف اللي انا عايز اوصل له. دايما بقول ان عشقي لدراجتي حقق حلم طفولتي، فخطيت الليل والنهار بين الجبال والاغوار، ورفعت اعلام بلادي على منصات الانتصار، فانت يا مصر اصنع غايتي ورساله السلام في ذهابي وعودتي. عشان كده بقول دايما لكل شخص مننا، إذا أردت أن تحصل على أشياء لم تحصل عليها من قبل فعليك أن تفعل أفعال لم تفعلها من قبل. كل واحد جوه عندنا عنده هدف، بس إزاي تكمله؟ ما تقلدش حد، شوف واعمل أفضل والأفضل والأفضل. السفر بالعجلة بيخليك إنسان مثقف، لأنك أنت بتكون جزء من الطبيعة اللي بتمر بيها. كل شبر بتمر بيه بتكون جزء منها، ما بتكونش مقيد للحركة. دي في سيوة، رحلة سيوة أرض فوق ما تتخيلوا من الجمال. اتحركت رحلة سيوة برضك، عملت مسافة 1200 كيلو في 8 أيام، وبعد كده عملت رحلة لأسوان في 16 يوم. كانت من أصعب الرحلات اللي عملتها في حياتي. رحلة أسوان 16 يوم على الطريق، بخيم وباكل وبشرب. في نهاية كلامي أنا عايز أقول للناس إن مصر جميلة. العجلة خلتني أشوف أماكن كتيرة فيها. مصر مش زي ما كنا بنسمع في الكتاب وكنا بنقرأ في التاريخ إن هي الأهرامات، قلعة محمد علي. مصر فيها أماكن كتيرة جدا، زي ما قلت لحضراتكم الصحراء البيضاء والصحراء السوداء وجبال الكريستال، وعندنا جزرتين موجودين في الشخلوبة، قرية في سيدي سالم. في أماكن كتيرة جدا. لما عملت نشوف بلدنا على العجلة بقى عندي النهارده 360 فريق مكون من البنات 360 بنت، وعندي عدد اعضاء الجروب عندي 2700 شخص. النهارده ما فيش فريق في مصر اسمه بيتكون وبنجمع بعض علشان نكون تيم كبير لنشر ثقافه ركوب العجله. النهارده تم اختياري كاول مصري يشارك باسم مصر في السفاره الدنماركيه علشان نحرك ونثبت بركان عجل، وعشان يكون في مصر زي الدنمارك حارات وطرق مخصصه. ورئيس الجمهوريه في الفتره الاخيره اعتمدها كمبادره اساسيه، دراجتك صحتك اللي كنت اتكلمت فيها في 2019. كل الحاجات ديت انا فخور بنفسي ان انا ما استسلمش للناس من البدايه، ان هم كانوا بيقولوا انت بتعمل حاجه ملهاش 30 لازمه. النهارده كل شخص، اصحابي اللي كانوا بعدوا عني في الفتره ديت كلك بقوا يفتخروا بيا، بيجوا النهارده لما يشوفوا التلفزيون والصحافه بتيجي عند البيت يتكلموا معايا. عشان كده بقول لهم ان انا شخص متزوج، عندي شغلي اللي هو نجار موبيليا، عندي هوايتي. كل واحد مننا بيكون عنده هوايه وعنده مهنه، بس الفرق فين؟ ان انت تجمع ما بين الهوايه وما بين المهنه. هوايتك هي ممكن تكون جزء من عملك، ان هي بتطور وتخليك انسان ناجح. الهوايه بتاعتي خلتني كمان ان في الفتره الاخيره افتح اسطول وافتح محل وتوكيلات كبيره للدراجات، وسميتها المصري بايك. لما عملت اسطول الدراجات قلت هسميه ايه؟ قلت لازم يكون ليا اسم، فسميته المصري بايك عشان يكون ليا اسم. 2014 كانت بدايه حياتي لما ركبت العجله. شكرا جدا لكم.